بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المرسلين وعلى آله وصحبه. هذا النشاط حملة حول القرآن الكريم تقوم به جمعية حركة توحيد الإسلام بمنطقة القصبة. هذه الحملة الهدف منها أولا تشبيه المجتمع الخليجي على قراءة القرآن وعلى حبه وعلى العمل به والدعوة إليه، لأن الوقت ديالنا الواقع ديالنا كنلاحظ بأن هناك تراجع عن الاهتمام بالقرآن الكريم، لدرجة أن القرآن الكريم ولى فقط حديث المآسي، حديث المناسبات، مع أن الأصل أن الحياة لا تكون إلا بالقرآن. خصنا نرجعوا هذا المفهوم وهذا الهدف من المجتمع ديالنا باش يرجعوا يصفحوا كلام الله سبحانه وتعالى ويدبروا آياته، لأن فيه مجموعة آيات، مجموعة أحكام، مجموعة ديال الأحكام التشريعية نستنبطها في حياته اليومية باش يكون إنسان مسلم رسالة، لأن نحن كمسلمين عندنا واحد الرسالة. أشنو هي الرسالة؟ الرسالة إني أدعو الناس إلى حب الله، أدعو الناس إلى حب رسول الله، أدعو الناس إلى قراءة القرآن، لأنه هو اللي نزل على خير البشر محمد عليه الصلاة والسلام، هو دستور الأمة، هو في أخلاقنا، في مبادئنا، في حياتنا، تعاملنا، تواصلنا مع الناس. هذا العام دعوة لنا الندوة. كنا غادي ندير هذه الندوة عندنا غدا إن شاء الله نكون على 5 حول القرآن الكريم في المجالات، كاين الإعجاز العلمي، الإعجاز البلاغي، الإعجاز العلمي، الأستاذ مصطفى العسلاوي، الإعجاز البلاغي الأستاذ مصطفى الحوش، الإعجاز النفسي الأستاذ المقرئين فيما بعنا عندنا أمثلة قرآنية، مجموعة قراء من محليين ولا من محليين، عندنا أسماء وعاد رجلة، عندنا عاقل إدريس خلفاء الراشدين، عندنا عاقل إمام المسلمين، وعندنا واحد التلميذة